النهاردة هنبص بتركيز أكتر على المصادر اللي بتغطي الحدث الكبير اللي حصل فجر الجمعة 13 يونيو 2025، الهجوم الإسرائيلي الواسع على إيران اللي اتسمى عملية الأسد الصاعد. آه، العملية دي جت بعد فترة توتر كانت بتزيد يوم عن يوم. أكيد، خصوصا مع الكلام عن تقدم برنامج إيران النووي، التخصيب بنسبة 60% ده ما كانش بسيط. فمهمتنا دلوقتي إننا نفهم بسرعة وعمق إيه اللي حصل بالظبط بناء على المعلومات دي. تمام. واضح من المعلومات المتوفرة إن عملية الأسد الصاعد دي كانت حاجة ضخمة بجد. ضخمة إزاي؟ يعني الأرقام بتقول إيه؟ بص، بنتكلم على أكتر من 200 طيارة مقاتلة وفيهم ال F-35 الشبحية، ده غير أكتر من 100 درون طيارة مسيرة. وفي كلام كمان عن إن كان في عناصر للمصاد على الأرض. مصادة على الأرض؟ مهم. ده موضوع كبير لوحده. بالظبط، للمساعدة في توجيه الضربات غالبا وتحديد الأهداف بدقة. طيب والأهداف نفسها، يعني إيه اللي اتضرب بالظبط؟ هل كانت عشوائية؟ لا، المعلومات بتقول إنها كانت محددة جدا. المنشآت النووية طبعا كانت هي الأولوية. زي إيه؟ نطنز أكيد؟ نطنز لتخصيب اليورانيوم كان الهدف الرئيسي. المصادر بتقول إنه مجمع أجهزة الطرد المركزي اللي تحت الأرض اتصاب بأضرار جسيمة. جسيمة لدرجة إيه؟ يعني في تقدير للتأثير؟ التقديرات الأولية طبعا دي لسه تقديرات، بس بتقول إن الضربة دي ممكن تكون أخرت البرنامج النووي بتاعهم سنة أو سنتين. وفي مواقع نووية تانية زي خنداب وخرمعباد اتضربت هي كمان. وفردو وأصفهان؟ لا، دول يبدو إن هم ما كانوش ضمن الأهداف المباشرة للضربة دي تحديدا. تمام، ده بالنسبة للنووي، بس العملية كان ليها أهداف تانية مش كده؟ بنية تحتية عسكرية؟ صحيح جدا. اتضربت قواعد عسكرية مهمة، مصانع صواريخ بالذات في منطقة خرمعباد دي، ومطار عسكري في تبريز. وده تأثيره إيه على قدرتهم العسكرية؟ التقديرات الأمريكية حسب ما المصادر بتقول إن ده ممكن يعطل قدرة إيران على إنتاج الصواريخ مثلا لمدة سنة. بس الأهم من ده كله بقى واللي فعلا لافت للنظر، القيادات. بالظبط استهداف القيادات. ومين أبرز الأسماء اللي تم استهدافها؟ الاسم الأكبر طبعا هو حسين سلامي، قائد الحرس الثوري. والمثير للتفكير هنا إن اغتياله حصل بعد حوالي 17 ساعة بس من تهديده المباشر لإسرائيل. ياه، ده توقيت مش صدفة أكيد. فريدون عباس دواني اتقال، وحتى في كلام بس ده لسه مش مؤكد قوي عن اغتيال أمير علي حاجي زادة قائد القوة الجوفضائية. لا، دي ضربة موجعة جدا للقيادة الإيرانية. والموساد اللي على الأرض دول المصادر قالت عملوا إيه بالظبط؟ المعلومات اللي قدامنا بتتكلم عن إنهم فعلوا قاعدة طيارات مسيرة سرية قريبة من طهران عشان تستهدف قذيفات الصواريخ، وحتى نشروا لقطات لعملاء ليهم جوه إيران. لقطات لعملاء جوه إيران؟ وده لوحده يعني بيشير لمستوى اختراق استخباراتي كبير جدا. تمام. طيب عشان نفهم الصورة كلها، الأحداث دي إيه اللي وصل الأمور للنقطة دي؟ السياق كان إيه؟ هو طبعا صراع ممتد من زمان، من السبعينات، والخلاف النووي ده محور أساسي فيه. قبل كده كان في عمليات سرية زي فيروس ستاكسنت اللي ضرب البرنامج النووي زمان، واغتيالات لعلماء. فاكرين ستاكسنت؟ اللي حصل مؤخرا بقى سرع الدنيا. المفاوضات النووية اللي كانت إدارة ترامب بتحاول تعملها في عمان تعثرت، وبعدين جت إدانة الوكالة الدولية للطاقة الذرية لإيران يوم 5 يونيو. كان في تحذيرات أمريكية لإسرائيل من رد فعل إيراني محتمل، والمخابرات الأمريكية رصدت استعدادات عسكرية إسرائيلية. وآخر حاجة كانت التصريحات الإيرانية نفسها. بالظبط. تصريحات خامنئي وسلامي قبل الهجوم مباشرة كانت لهجتها عالية قوي. ورد الفعل الإيراني بقى كان إيه بعد الضربة دي كلها؟ هل كان بنفس الحجم؟ لا، الرد المباشر كان خلينا نقول محدود، حوالي 100 طيارة مسيرة صغيرة أغلبها تم اعتراضه حسب التقارير. بس كده؟ مفيش صواريخ مثلا؟ مفيش كلام عن صواريخ في الرد الأولي ده. كان في طبعا وعيد من خامنئي بعقاب شديد، لكن اللافت إن الخارجية الإيرانية لجأت للكلام عن ميثاق الأمم المتحدة وحق الرد المشروع. وإيه الغريب في كده؟ المصدر اللي بنبص فيه بيعتبر إن ده بيعكس موقف أضعف شوية من المعتاد، وبيتناقض مع تصريحاتهم وممارساتهم اللي قبل كده اللي كانت بتتكلم عن رد مباشر وقوي. مفهوم. طيب والجانب الإسرائيلي والدولي؟ إسرائيل طبعا أعلنت حالة طوارئ لفترة قصيرة وأكدوا إن طياراتهم رجعت بسلام،
والواضح إن الضربة دي دعمت موقف نتنياهو داخلياً، صرفت الأنظار شوية عن محاكمته. دولياً بقى أمريكا نفت إنها شاركت. ده مهم. تصريح رسمي. وترامب دعا إيران للتفاوض تاني، بس في نفس الوقت حذر من إن إسرائيل ممكن تضرب تاني وبشكل أعنف. وطبعا زي ما هو متوقع، أسعار البترول نطت حوالي 9%، والمجالات الجوية في المنطقة قفلت مؤقتا. المصدر اللي معانا بيقدم تحليل لطبيعة الصراع نفسه مش بس الأحداث. ممكن نلخص وجهة نظر دي بحيادية؟ أكيد. التحليل ده بيرى أن الصراع في جوهره هو تنافس سياسي على النفوذ في المنطقة، يعني صراع هيمنة إقليمية بين المشروع الإيراني والمشروع الإسرائيلي، أكتر منه صراع ديني. يعني الدين وقضية فلسطين مجرد أدوات؟ بحسب وجهة نظر المصدر بيعتبر أن الخطاب الديني وقضية فلسطين بتستخدم كأدوات سياسية من الجانب الإيراني لتحقيق أهدافه. المصدر كمان بيعمل مقارنة بين الطرفين، بيقول إن الاتنين ليهم أطماع توسعية وبيحتلوا أراضي عربية، يعني فكرة إسرائيل الكبرى قصاد فكرة الإمبراطورية الفارسية. وفي إشارة لوجهة نظر مغربية كمان؟ إشارة سريعة لوجهة نظر مغربية مذكورة في المصدر، بتعتبر إيران عدو بسبب دعمها لجبهة البوليساريو، وبالتالي في ارتياح لضربها. ده كلام المصدر. طيب في النهاية، إيه الخلاصة أو الدرس المستفاد اللي بيطرحه المصدر ده من كل اللي حصل؟ النقطة الأساسية اللي بيوصل لها التحليل ده هي إن القوة والفعل المباشر هم اللي بيحسموا الأمور في المعادلة دي، مش الشعارات والتهديدات بس. زي اغتيال سلامي كرد على تهديده؟ بالظبط. بيستخدموا اغتيال سلامي بعد 17 ساعة من تهديده كمثال واضح على إن الفعل هو اللي ليه الكلمة الأخيرة. مفهوم. يبقى نقدر نقول إننا قدام عملية عسكرية فعلا غير مسبوقة، بحجمها وتأثيرها الواضح والمباشر على قدرات إيران الحيوية، سواء النووية أو العسكرية أو حتى القيادية. والنقطة اللي طرحها المصدر بخصوص إن القوة هي الحاسمة بتفتح سؤال مهم للمستقبل. هل الضربة دي فعلا بتغير قواعد اللعبة في المنطقة بشكل دائم؟ وإيه تأثير ده على توازن القوى والاستقرار الإقليمي كله على المدى الطويل؟ ده سؤال يعني محتاج متابعة وتفكير عميق.